ما تنطقي. شكلك عامل كده ليه؟ حد ضربك ولا حد سرقك ولا حد عمل فيكي حاجه؟ اوعي يكون اللي في بالي. اه، اللي في بالك يا ماما، اللي في بالك. اللي حصل؟ انطقي فهميني، مين وفين وازاي حصل الهباب ده؟ السواق معرفوش، وقف بيا في حته معرفهاش، مش عارفه اي حاجه. جيبي لي حقي يا ماما. حق ايه اللي اجيبهولك؟ حق ايه اللي اجيبهولك؟ هو اللي راح بيرجع؟ ما خلاص، ما خلاص، ادي اخرة النزول والطلوع. يعني ايه يا ماما؟ انت مش هتجيبي لي حقي؟ بقيت انا اللي غلطانه دلوقتي؟ مش هتجيبي لي حقي يا ماما؟ انت تخلصي خالص وما اسمعلكيش صوت لغايه اما احجز عند اي دكتور نشوف هنعمل في المصيبه دي ولا وصلتنا لايه. ماما انت اللي بتسكتيني وبتعملي معايا كده. ماما ده كان غصب عني، انت المفروض تجيبي لي حقي. وطي صوتك، وطي صوتك. بسكتك عشان مش ناقصين فضايح. عارفه ابوكي ولا اخوكي لو سمعونا هيعملوا فينا ايه؟ ماشي، ماشي يا ماما. اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ يا رب جيب لي حقي. يا رب جيب لي حقي. يا رب جيب لي حقي. زين، انا كنت عايزه اسالك سؤال. هو انت مهما حصل مفيش اي حاجه ممكن تخليك تندم ان انت ارتبطت بيا؟ ايه السؤال ده وايه لازمته دلوقتي؟ انت جايه واحنا خلاص كام شهر وهنتجوز تساليني سؤال زي ده؟ لا يا زين، انا كنت عايزه اسالك السؤال ده من ساعه ما اتخطبنا، بس الفكره ان انا كنت مش عارفه اساله لك ازاي، ومش عارفه هقدر اقول لك اللي انا عايزه اقوله بعد ما ترد عليا ولا لا. من فضلك يا جاده ادخلي في الموضوع على طول. انت كده قلقتيني وانت عارفه انا بحبش طريقه التشويق دي. زين، انا هقول لك، بس انا مش عارفه انت رد فعلك هيبقى عامل ازاي. بس تاكد ان اللي انا هقوله لك ده اكتر حاجه انا بكرهها في حياتي، واكتر حاجه محتاجاك ومحتاجه اي حد يقف جنبي ويدعمني فيها. جايده، من فضلك اتكلمي على طول. اخر مره هقولك كده. زين، انا تعرضت للاغتصاب. اغتصاب؟ ولسه جايه تقولي لي دلوقتي؟ انا ما قلتلكش من الاول لان هي حاجه صعبه عليا ان انا اصلا اتكلم فيها او حتى اقولها. وبعدين انا مش هقولها لاي حد يدخل حياتي، انا كنت عايزه اقولها للشخص الصح اللي فعلا هيكمل معايا. وده ازاي بقى وامتى وفين ومين؟ بعد اذنك احكي لي كل حاجه دلوقتي. زين، انا مش قادره افتكر ولا عايزه افتكر ازاي ولا ايه اللي حصل، بس انا كل اللي اقدر اقوله لك ان ده كان غصب عني وان انا كنت شبه مخطوفه. شبه مخطوفه؟ لا حلوه شبه دي. لا بعد اذنك احكي لي بقى كل التفاصيل دلوقتي، ويا ترى كنتي مبسوطه ولا لا؟ تفاصيل ايه يا زين ومبسوطه ايه؟ هو انت فاهم انا بقول لك ايه؟ انا بقول لك انا تعرضت للاغتصاب. اغتصاب يعني غصب عني. انت فاهم انا بحكي لك حاجه بتوجعني ازاي وما بحبش اتكلم فيها قد ايه؟ وهو كلامك بقى اللي انت جايه تقولي لي دلوقتي المفروض ان هو ان شاء الله ما بيوجعنيش انا كمان على اساس ان الموضوع ما يهمنيش؟ لا، عارفه ان هو هيوجعك، وعارفه كمان ان هي حاجه تهمك، بس انا ما جيتش اتكلم معاك عشان اخد منك رد الفعل ده. معلش انا اسف، رد فعلي فعلا مش مناسب. انت كنت عايزاني ابقى راجل مودرن كده صح؟ اقوم ابوسك واخدك بالحضن واقول لك مبروك عليك الاغتصاب. مبروك عليك الاغتصاب؟ يا على الاستخفاف بمشاعر الناس، يا على الاستخفاف باكتر حاجه بتوجع خطيبتك، يا على الاستخفاف بجريمه انا اتعرضت لها نتيجه المجتمع اللي بره. يعني انت دلوقتي بقيتي ضحيه نتيجه المجتمع المتحرش اللي بره، وانا ايش ضمني؟ ما يمكن انت اللي غلطتي مع واحد وجايه تلبسها لي. غلطت مع حد يا زين وجايه البسها لك؟ لا انت مش مضطر تلبسها خالص. عموما احنا لسه على البر، احنا ولا مكتوب كتابنا ولا احنا متجوزين. القرار يرجع لك. طبعا القرار يرجع لي، وحاجه زي دي انا مش هتصربع فيها. انا هتأنى جدا وهفكر مره واتنين وعشرة لغايه اما اوصل للقرار السليم. خد كل وقتك يا زين، وانا كمان محتاجه افكر على فكره. مع السلامه. في ايه يا زين؟ مالك من ساعه ما رجعت قاعد مبلم، ولا راضي تاكل ولا راضي تشرب؟ انا امك يا حبيبي، احكيلي. ماما انا في مشكله كبيره جدا، انا تقريبا حياتي كده مع جايده انتهت. ليه يا حبيبي؟ ايه اللي يخليك تقول كده؟ انتوا كويسين جدا مع بعض، وبعدين ده احنا بنحضر في الشقه، انتوا كاتبه كتابكم كمان كام شهر. عشان هي يا ماما بعد ما علقتني بيها وبعد المده اللي قضيناها كل ده مع بعض لسه معترفه لي دلوقتي ان في حد اغتصبها زمان. اغتصبها؟ يا ماما اغتصبها. معناه ايه الكلام ده؟ يعني خطيبتك اللي هتبقى مراتك
مش بنت؟ هي ما رضيتش تحكي لي اي حاجه. قال ايه مش قادره؟ هي كل اللي قالته لي ان الموضوع كان غصب عنها. وانت ايش ضمنك ان شاء الله؟ ما يمكن تكون كانت حاجه بمزاجها وكانت مبسوطه وعايزاها وجايه تلبسك انت العمه. انا مش قادر ابطل تفكير من كتر الشك، وكل اللي انت قلتيه ده هو نفسه اللي بيدور في دماغي، وهو اللي انا رحت قلته لها وما عجبهاش الكلام. ما شاء الله، يعني هي اللي عامله العمله وهي كمان اللي زعلانه. ايا كان هي اللي عامله العمله بمزاجها ولا كان غصب عنها، انت رايك ايه؟ انت من كل عقلك عايز رايي في الموضوع؟ فين رجولتك وفين نخوتك؟ وبعدين من قله البنات الشريفه ده في بنات شرفها تحلف بيه بلد. وبعدين افرضي فعلا كان غصب عنها. افترض معاك انه غصب عنها، وانت مالك؟ ده قدرها ونصيبها، هي انت تشيل الشيله بتاعتها ليه؟ مش عارف، مش قادره افكر في اي حاجه. اكتر انسانه حبيتها وراسم حياتي كلها معاها فجاه اكتشفت عنها حاجه زي دي. عشان هي غشاشه وكدابه وبتخدعك. هي لو محترمه وشريفه قوي كانت قالت لك من الاول، مش بعد ما اقنعتك تخطبها وتلبسها دبلتك تيجي تقولك. فاهمك يا ماما، وكل اللي قلتيه ده جه في بالي صدقيني، بس انا برضو محتاجه افكر لان قرار زي ده مش سهل خالص عليا. فكر زي ما انت عايز، بس عقلك في راسك تعرف خلاصك، وده شرفك. لو انت راضي على نفسك انا مش هرضى على اسم عيلتنا. مش عارف اعمل ايه. ماما انا حكيت لزين. حكيتي له على ايه؟ اني تعرضت للاغتصاب. طيرتيه من ايدك؟ ما انا قلت لك اصبري، ما بتسمعيش الكلام ليه؟ عايزه افهم استفدتي ايه لما حكيتي له؟ فضحتينا وفضحتي نفسك. كفايه يا ماما كلمه فضيحه دي. سكتيني على حقي زمان وعايزه تسكتيني دلوقتي. بدل ما تاخديني من ايدي وتروحي زي اي ام تجيبي لي حقي، خرستيني وتعاملتي معايا على اني عامله مصيبه. انا كنت بعمل كده مش علشان انا ضدك يا هبله، انا بحاول احميكي من المجتمع الزفت اللي احنا عايشين فيه. في حاجات لما بنحاول فيها ناخد حقوقنا بنضيع حقوقنا وبنخسر اكتر من اللي كنا خسرانينه. بس انا برضو دلوقتي بخسر يا ماما. الرجاله بتقيس شرفي بعلامه واحده، لو مش موجوده يبقى انا بنت مش كويسه ومقضيها من راجل لراجل. انا كل اللي كنت بحاول اعمله ان انا بحاول اديكي فرصه تعيشي حياه سويه من غير القاب. كان بحته محضر يا ماما او بتقرير طبي كنت قدرت ادافع عن شرفي دلوقتي. اوعي تفتكري ان بالمحضر ولا التقرير الدكتور كنت هحميكي ولا هجيب لك حقك، بالعكس انا كنت هفضحك اكتر. اللي عايز يشكك في شرفك كان هيتهمك ان انت مزوره الاتنين. معاكي حق يا ماما، انا بلف في دايره مغلقه. اولها كنت انا الضحيه اللي بحاول اخد حقي، ودلوقتي انا المذنبه اللي باخد عقابي. انا هقوم اروح شغل عشان ما اتاخرش. يعني ما رجعتش حكيت لي عملت ايه مع خطيبتك؟ كلمتها وقلت لها ان مفيش نصيب وان كل واحد فيكم راح لحاله؟ لا يا ماما انا لسه ما قررتش اي حاجه ومستني ان شاء الله. خد بالك انا لما حكيت للعيله ولا واحد اقتنع بكلامها اللهبل اللي هي بتقوله ده، ولا اي حد مصدقها ولا حد هيرضى بالوضع ده اصلا. طب وانت ليه يا ماما حكيتي وعملتي كل ده؟ اه طبعا حكيت، عشان ده قرار ما يخصكش انت لوحدك. هي لما هتناسب زين ابو الوفا، يعني اسم العيله وشرفها كلها مربوط بيك. تمام يا ماما، عن اذنك انا داخله انام. ادخل نام وانا خلاص قلت اللي عندي. دليل انا حكيت لخطيبه على الموضوع اللي اتكلمت معاكي فيه، بس انا بصراحه مش قادره اقرر ولا حتى قادره افهم هو معاه حق ولا لا. طب وكان ايه رايه؟ احكي لي. جايده صدقيني انا هقولك رايي بكل حياديه، وعلى فكره انا عمري ما بعتبرك بس زميلتي انا في الشغل، انتي اختي عشان تبقى عارفه. طبعا ما تفهمش، وقال انا ايش ضمني ان ده اغتصاب؟ ما يمكن تكوني غلطتي مع واحد تاني وجايه تلبسيها لي، وقال لي ان هو محتاج وقت عشان يفكر وياخد القرار الصح. وبصراحه انا حاسه ان هو حكى لكل عيلته، لان كلهم فجاه حذفوني من كل حته. جايده مع الاسف احنا احيانا كتيره جدا بندي ثقه وحجم اكبر من الشخص اللي قدامنا يستاهله. المفروض في اللحظه اللي هو كان قالك فيها ان هو بيفكر وابتدى يتهمك بالكلام السيء ده ان انت اللي تاخدي القرار وتمشي، وسكوتك ده خلاه يصدر عليكي احكام ويتهمك في شرفك وعرضك، بدل ما يقف جنبك ويطبطب ويحتويكي وينسيكي كل اللي مريتي بيه في حياتك. بالعكس بقى كل تركيزه ان هو يفكر انت بنت ولا مش بنت. انت لو ساكته وراضيه عشان خايفه ان ما يجيش شخص تاني يرضى بوضعك ده تبقي غلطانه. اقفي وارفعي راسك وخليكي فخوره بنفسك ان انت مريتي بموقف زي ده ولسه واقفه على رجلك، ومع ذلك ما اتهزمتيش ولا رضيتي تبقي انسانه سيئه. صدقيني يا جايده ناس كتيره جدا بتعمل الغلط من غير ما يكون ليها اي مبرر، وناس بتصر تعمل الصح مع ان كل الظروف اللي تتحط فيها غلط. انت محترمه وشريفه وتستاهلي الشخص اللي يحترمك ويقدر فيكي ده، مش اللي هيجي ويعايرك قدام سواء هو او اهله. وعلى فكره الفضيحه والغلط على الجاني اللي هتك عرضك، مش عليك انت اللي استحملتي وسترتي نفسك. معاكي حق. انا كنت شفت مشكله كده منتشره على السوشيال ميديا، قلت يعني لو فاضيه 5 دقايق ومش عندك شغل ندردش فيها شويه. قول يا زين، انا اصلا كنت ناويه اخد بريك من الشغل شويه.
كان واحد بيحكي ان خطيبته تعرضت للاغتصاب، وان هي صرحته قبل الجواز بكام شهر وان هو ما كانش عارف حاجه عن الموضوع، وعمال يسال الناس ان هو المفروض يتصرف ازاي، لانه برضه مش قادر يصدقها وشاكك فيها. بص يا زين، هي كلمه ورد غطاها. البنت دي لو وحشه او كدابه او اخلاقها مش كويسه، عمرها تماما ما كانت هتروح تحكي من نفسها، خصوصا ان هي مش مضطره، لان ببساطه ربنا سترها. هي راحت حكت لخطيبها ده عشان مستنيه منه ان هو يحتويها ويطبطب عليها ويعوضها عن الألم النفسي اللي هي مرت بيه واللي هي ممكن تكون عاشته في صمت. وبعدين أنا مش هكذب عليك، البنت لو وحشة يا زين كانت ممكن تروح لأي دكتور وتداري الموضوع بأي طريقة والعياذ بالله، بس بالعكس هي ما عملتش كده عشان هي شايفة إن هي ما عملتش حاجة غلط. شرف البنت يا زين ما ينفعش يتقاس بس بإشارة العذرية، لأن في 100 طريقة تانية تقيس بيها شرفها، سواء أخلاقها، تربيتها، قربها من ربنا، تعاملها مع خطيبها نفسه كان عامل ازاي، وكانت حاطاله حدود في العلاقة ولا لأ. ومع الأسف يا زين، في بنات كتير بتعمل حاجات قد كده غلط والعياذ بالله، ومع راجل واتنين وتلاتة، ومع ذلك محافظة على عذريتها. كلامك فعلا بنسبة كبيرة صح. انت عارف بقى المشكلة الحقيقية فين بالنسبة لي يا زين؟ ان خطيبها سايب خطيبته وداير يلف يسأل في الجروبس المفروض يثق فيها وفي شرفها ولا لأ. عارف لو هي جت سألتني هقول لها ايه؟ ابعدي عنه وما تكمليش معاه، وان ده مش الشخص المناسب، وان هو ما يستاهلش ان انت تبقي مراته، لان مجرد شكه بالنسبة لي ظلم. ازيك يا جايدة؟ انا تمام يا زين. انا عارف ان انا اتاخرت في الرد عليك في الموضوع اللي احنا كنا اتكلمنا فيه، بس بصراحه انا كنت محتاجه ان انا اخد وقتي، بيتهيالي ان ده قرار مش سهل. لا مفيش مشكله، انا قلت لك ان انا كمان كنت محتاجه اخد وقتي، والحقيقه ان انا قررت ان احنا ممكن نكمل مع بعض، بس انا عندي كذا شرط. غير شروط خالص يا زين، انا اللي بيني وبينك خلاص انتهى. انا بالنسبه لي انت مش فارق اي حاجه عن الشخص اللي اغتصبني، هو سلبني شرفي بالفعل، وانت سلبتني شرفي بالظن والقول. انا متاكده ان ربنا هيعوضني بالانسان اللي يحترمني ويكون فخور بيا وبمجرد وجودي في حياته، مش اللي بيمن عليا بالستر وبيحاسبني على غلطه انا ماليش اي ذنب فيها.